السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم صالون شيسترفيلد خوتنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، بهاد la couleur اللي خرجت قوة. خوتنا اضربوا في المحا، دوك نوصفكم les salons هذا. شسترفيلد هذا خوتنا كيما راكم تلاحظوا يحتوي على six places خوتنا، les accoudoirs تاعو hêtre كيما راكم تلاحظوا فيه خوتي، très très bien fini خوتنا، les pieds تاعو في ال hêtre مرفوده على القاعة. عندكم الشكل هذا درناه تدريجي هنا خوتي، فيه الطفيره هذه هنايا في les accoudoirs ديالو، ال accoudoir la carcasse تاعو كامل en bois rouge لداخل، tissu تاعو كاع imperméable خوتنا، هذا تاعو HR خوتي ما شاء الله خوتنا، تحفة très très bien fini خوتي، confortable، design تاعو بزاف شباب خاوتنا، الشكل ال capitonné تاعو لهنا، القاعدة تاعو خاوتنا fixe ماشي démontable خاوتي. نروحو ل deux places ديالو، deux places ديالو كيما راكم تلاحظوا خاوتي مقسوم en deux كيما راكم تشوفوا. واش فيه هذاك؟ فيه هذا خاوتنا les accoudoirs تاعو hêtre كيما راكم تلاحظوا، les pieds في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge، القاعدة تاعو HR خاوتي، ال capitonné تاعو ما شاء الله، الشكل تاعو ما شاء الله خاوتنا، المخدة تاعو خاوتي درنا لها الجهة هادي والجهة هادي موطارت كيما راكم تلاحظوا. نروحوا trois places تاعو خاوتي، trois places تاعو كيما راكم تلاحظوا بلي تاع خاوتنا يرفد ما شاء الله. وكيما يقول لك يعني حنايا عند اثاث ثقاكم راح تلقاو finition وصحة en même temps خاوتي، مرفود على القاعة، les pieds تاعو في ال hêtre، les accoudoirs تاعو في ال hêtre، القاعدة تاعو HR خاوتنا. الصالون هذا يحتوي على six places خاوتنا شسترفيلد هذا، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا، راه معروف عندنا في قناة اثاث ثقة خوتي. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires، والسعر تاعو خوتنا 16 مليون 800 خوتي، و les couleurs على حسب اذواقكم. صحة فطوركم ويعطيكم الصحة، معكم اسامة، سلام.